ازيكم يا شباب؟ معاكم سميدة في حلقة جديدة من على المكنة. حلقة النهاردة عن علامات تاخد بالك منها، لو لقيتها اعرف ان المساعدين بايظة. طبعا المساعدين باظت بعد الطلعة دي، يعني ما تاخدوش في بالكم. يلا بينا. اول علامة واشهر علامة ان انت تلاقي المساعد بيجيب زيت، خلاص يبقى كده المساعد ده بايظ، فيه مشكلة. 90% من الوقت بيبقى الاويل سيل اللي هو الجلدة اللي حاكمة المساعد. ما بتبقاش محكومه، دخل فيها تراب، شققت، عمرها الافتراضي انتهى، فالزيت اللي جوه المساعد بيبتدي يطلع، فكده المساعد ده ابتدى يبوظ. الزيت ده بيتغير والاويل سيل بيتغير وبيرجع جديد تاني، الا لو كان المساعد فيه مشكله تانية. العلامه اللي بعد كده حاجه اسمها الريباوند، سرعه ارتداد المساعد. هنوريها لكم طبعا، بس خليني اقول لكم فكره صغيره كده. سرعه ارتداد المساعد يعني ايه؟ انا النهارده لما ادوس فرامل قدام وانا واقف واضغط على المساعد ويرجع، هو المفروض ما ينزلش بسرعه ولا يطلع بسرعه، ليها سرعه كده وسطيه. طبعا في موتوسيكلات بيحصل فيها ادجاست، بتخلي مساعد عالي واطي ناعم خشن، مفيش مشكله. انا بتكلم على الستاندرد، ان سرعه الريباوند بتاعت المساعد لا تبقى سريعه ولا تبقى بطيئه. انا لما اضغط عليه لتحت ينزل بالراحه ويطلع بالراحه، لان دي اصلا فكره المساعد الرئيسيه، ان انا ماشي خدت نقره، المساعد ينزل بالراحه ويطلع بالراحه، لانه لو نزل بسرعه هقع، ولو طلع بسرعه برضه هقع. فالريباوند دي من علامات ان المساعد سليم او بايظ. طيب هل هي ليها مقياس؟ آه، للاسف هنا في مصر احنا يعني ما بناخدش الطرق العلميه في قياس الريباوند، بس هي الى حد ما بيبقى ليها سنس. ايه السنس؟ ان المساعد بيطلع وينزل بالراحه، لا يبقى ناشف ولا يبقى طري، يطلع وينزل بالراحه، بحيث ان هو يوفر لك stability وفي نفس الوقت يوفر لك راحه في جسمك. النقطه اللي بعدها ان المساعد ما يكونش بيطلع اصوات. لو المساعد لقيته بيطلع اصوات، صفارات، تزييق، في حك، في صوت خشخشه، اعرف ان المساعد ده فيه مشكله، سواء بقى في الجلب الداخليه، في السوسته، في مشكله كده في المساعد. النقطه اللي بعدها ان المساعد بيعض. يعني ايه؟ يعني هو نازل في حاجه كده بتدقر زي ما بيقولوا، مش سلس، مشواره طالع نازل مش سلس، برضو الكلام ده ورا او قدام. فعلامة عض المساعد دي ليها اعراض كتيرة وليها اسباب كتيرة. ممكن الجلب بايظة، ممكن السوستة فيها مشكلة، ممكن الاكس الداخلي نفسه فيه مشكلة. فلو المساعد في مشواره طالع ونازل بيعض، اعرف برضو ان فيه مشكلة. برضو من اشهر العلامات ان المساعد ده بايظ، بس ده بقى مش هينفع يتصلح، ان المساعد يبقى فيه خرابيش. المساعد المفروض يبقى عامل زي المراية، اي خربوش معناها ان تراب هيخش، يعني التراب هيعدي في الاويل سيل، يعني معناها ان الزيت هيخرج. فلو المساعد متخربش، حتى لو خربوش خفيف، المساعد ده كده بالسلامة هتضطر تغيره. كل شوية هتلاقيه بيضرب زيت. العلامة اللي بعد كده واللي الناس قد تخلط ما بينها وما بين بلي الرقبة، ألا وهي إن الموتوسيكل بيعوم، أو تحس إن هو بيخونك لما بتيجي تاخد ملف في ناحية وناحية. يعني مثلا لو أنا عندي المساعد اليمين بايظ، لما باجي اخد ملف ناحيه اليمين او اميل ناحيه اليمين، احس ان الموتوسيكل كده بيخني، هيقع من تحتيه. او احس ان الموتوسيكل بينزل بسرعه عن الناحيه الشمال، الناحيه الشمال مثلا سليمه. احس ان الموتوسيكل بيعوم مني مش ثابت. العلامات دي للاسف مشتركه ما بينها وبين بلي الرقبه، فلازم برضو تبقى واخد بالك ان ممكن العلامات دي تبقى علامات مساعد، وممكن تبقى علامات بلي الرقبه. علامة من العلامات ان المساعد ما بيكملش مشواره لغاية الاخر. يعني ايه؟ يعني هو المساعد مثلا بيمشي مشوار 5 سم، تلاقيه مشي 3 سم، مشي 2 سم، يبقى برضو ده المساعد فيه مشكلة. من العلامات القوية والظاهرة، وطبعا اللي ما فيهاش جدال واللي مش هينفع المساعد يتصلح، عشان ما حدش يقول لك هنستعدله. المساعدين يا جماعة ما بتستعدلش، ان المساعد يبقى ملوح. لا قدر الله انت عملت حادثة فالمساعد حصل فيه لوحة ملي 2 3، القصة دي ما بتستعدلش، المساعد بيترمي وتجاب غيره. ما تخليش ميكانيكي يقنعك ان المساعد ينفع يستعدل، لان مهما كان الميكانيكي اللي بيعدله، هو مش بيعدله بمكنه بكمبيوتر بيجيب المقاسات بالمليمتر، هو بيعدله يدوي، فعمره ما هيرجع زي الاول. واخيرا الزيت اللي جوه المساعد. طبعا احنا عارفين ان الزيت اللي جوه المساعد ده يا عيني بيعاني معاناه ما فيش زيت في الدنيا بيعانيها. ليه بقى؟ لان الزيت اللي جوه الموتور بيخش له هواء، بيخش له بنزين، في اصدقاء كده بتخش تونسه، انما بتاع المساعد ده مفيش، مقفول عليه ومكتوم وحالته بالبلة. عشان كده لو تلاحظ لما تيجي بتصين المساعد وتفتحه، تحس ان زيت المساعد ريحته عامله زي ريحه المجاري، يا عيني الراجل خلاص. فخلي بالك الزيت اللي جوه المساعد ده ليه عمر افتراضي وليه جدول صيانه، مفروض كل فتره تغيره هو والألسيهات. الزيت والمساعد يخرج ويتنضف وتغير الزيت. وعايز اقول لكم معلومه كمان، ان في بايكات نسبه الزيت في المساعد اليمين غير الشمال، لان ده اللي بيظبط
ارتفاع الموتوسيكل وظبط الطلوع ونزوله. فلازم نبقى عارفين الكتالوج، وان نسبه الزيت اللي جوه المساعد دي ليها نسبه معينه ونسبه محدوده بتختلف من موتوسيكل للتاني. زي ما قلت لكم، لدرجه ان في موتوسيكلات الزيت في الناحيه اليمين بيختلف عن الزيت اللي في الناحيه الشمال. المليمتر اللي في الناحيه اليمين ممكن يبقى اكتر، ممكن يبقى اقل من الناحيه الشمال. فناخد بالنا برضو من حته الزيت، ان هو لو المساعد حتى سليم وما يجيبش زيت، الزيت لازم يتصين، لان هو بعد فتره من كتر المساعد ما بيطلع وينزل ويطلع وينزل ومكتوم، الزيت بيفقد الخواص المطلوبه بتاعته. يا رب ما نكونش طولنا عليكم، ونشوفكم في حلقه جايه على المكنه.